النار وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة الله أكبر بسم الله الله أكبر سبحان الله سبحان الله والحمد لله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولا حول ولا حول ولا قوة إلا بالله صلى الله عليه وسلم سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا مع الأبرار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو على رب